يا ابو تلاتة يا ابو تلاتة يا خد يا زمالك خد، والله ما انت والله ما انت، ده احنا شايلنا الفريق اللي طلع على قفاك وصعد على قفاك الترجي، وشايلناه 3 فين في رادس. ومين اللي جاب الاهداف؟ بيرسي تاو، هدفين مش مهم، عالمي طبعا بيرسي تاو. التالت هو اللي جابه وحطه، وهو اللي هيحط كل مره صح الهدف. جايبين لنا معلق شغال بالواسطه ولا مش عارف باليوميه، يقول لك الترجي بمنحدر. يا عم ترجي مين بمنحدر؟ انت قدام النادي الاهلي تخضع، اي حد يخضع قدام النادي الاهلي. شوط اول في تونس عملناه ممتاز، كسبنا 3-0 مع الرأفة في اهداف ضاعت. الشوط الاول هدف انفراد من كهربا، ولكن باذن الله نعوض ان شاء الله بنتيجه تقيله، لان احنا لما كسبنا النجم 6-2 في يوم من الايام، النجم الساحلي للاسف خسرنا البطوله. فاحنا مش عايزين لا قدر الله نضيع البطوله ديت، عايزين نعوض، عايزين نقول لافريقيا احنا موجودين، احنا ما بنموتش. اما انت خالد غندور بتقول الهدف بتاع الترجي الاول مضحك، يا مضحك يا ابن المضحك. ما هو الترجي ده كان في مجموعتك يا مضحك يا ابن المضحك، ما صعدتش ليه؟ ما صعدتش ليه؟ ده انت مش فالح غير تنسحب قدام النادي الاهلي وبس، تبعت لنا الاسيوطي خدوا والنبي لعبوا ده، سيبوني انا سيبوني انا. يا مضحك يا ابن المضحك، مش هشتمك، انت بتحب تتشتم بس انا مش هشتمك يا خالد غندور. هز يا خالد هز، هز يا خالد هز، شغلتك هز يا خالد غندور. مبروك يا اهلاويه، وباذن الله باذن الله موجود في ماتش الاهلي والترجي باذن الله ان شاء الله.